المنتخب اللي غيدي كاس العالم. المهم مع يعني ديما الكره ما كتعرفش زعما شي منطق زعما وهذا. كنظن بان غتوقع شي مفاجاة مادام خرجت فرنسا، خرجت اسبانيا هي اللي كانت زعما كان عليها يعني كانت مرشح الكبير، المنتخب مرشح الكبير. كنظن ان المانيا غادي تكون في ال finale. من صغري كنشجع البرتغال، يا ماش فيغو ودابا كريستيانو هذا. كنتمنى ان البرتغال تكون طرف في النهائي، علاش لا نص النهائي. كنظن حتى ان بلجيكا غدير شي مفاجاة، وهذا هو اللي كاين. كنتمنى ان البرتغال تكون في ال finale. انا ما كرهتش ان l'Algérie هي اللي دي كاس العالم، ولكن خوكم لا علاقة في كره، وكنتوقع ان الارجنتين هي اللي غادي ديه. المنتخب اللي كنتمنى دي كاس العالم كنشوف غادي المانيا ان شاء الله دي. اللي جينا نهضروا في المنطق نقول لك البرازيل، واللي جينا نهضر معاك بالعاطفه نقدر نقول لك الطاليان، حيت كنشجع الطاليان انا. كنبغي البرتغال، ولكن البرتغال خيبه الظن ديالنا يوصل بليون، mais معليش الطاليان باقي الامل ديالنا، وكنتمناو البرازيل حتى هي دير شي حاجة في هذه المسابقة القارية العالمية. المنتخب اللي كنشوفو خويا غادي يربح هو كنظن منتخب برازيلي، لانه لعب مزيان، وكنظن انه هو اللي غيفوز بهذا المونديال.